السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. درسنا النهارده ان شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. حابة ان احنا نشغل مع بعض فرع زينة على شكل لمبة. كنت عملت معاكم في قناتي الجديدة قناة كروشيه مع رندا فرع الزينة اللي هو اللمبة بردك، بس بشكل اللمبة البلحة زي ما احنا شايفينها. ده الفرع اللي احنا عملناه مع بعض في قناتي الجديدة، وحبيت النهاردة ان احنا نعمل تنويع في الشكل بتاع اللمبة. فحبيت ان احنا نعمل اللمبة زي ما احنا شايفينها، اللي هي بتكون بالشكل الدائري دوت زي ما احنا شايفين. هنبدأ مع بعض. انا هستخدم معاكم النهاردة خيوط النول او خيوط المكرمية الرفيعة، وهستخدم معاها ابرة رقم 2 ملم والمقص، وطبعا اي لون مختلف نعمله كماركر، لو ما عندناش ماركر نستخدمه. هنبدأ نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة نبدأ نشتغل بيها لون اللمبة نفسه. طبعا وانتم ممكن تشتغلوا الوان اللمبة كلها او اللمبة كلها، تشتغلوها بالخيوط اللي هي بواقي الخيوط الموجودة عندكم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط واعمل دايرة سحرية على صباعي بالشكل ده. هلف الخيط واعمل حرف الاكس، والف في ايدي الناحية التانية بطرف الابرة. هدخل تحت الحلقة الاولى واسحب الحلقة التانية بالشكل دوت، واخرج الخيط من صباعي، بس على شرط يكون طرفين الخيط داخلين في الدايرة السحرية بتاعتي زي ما احنا شايفين. وكمان من ضمن الخامات اللي هنستخدمها هنستخدم الفايبر لحشو اللمبة بتاعتي. هجيب طرف الخيط اللي هو متصل بالبكرة زي ما احنا شايفين، وارفعه على ايدي عشان ابدأ اشتغل، وهعمل سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهنبدأ نشتغل بغرزة الحشو داخل الدايرة السحرية بتاعتنا. هشتغل في اول راوند 6 غرز حشو. احنا طبعا ارتفعنا سلسلة وده ارتفاع غرزة الحشو عندي، فمش هرتفع تاني. 1 2 3 4. طرف الخيط القصير زي ما احنا شايفين بنتحكم فيه في الوسع او الضيق بتاع الدايرة السحرية بتاعتي. كده معانا 1 2 3 4 5 6. هشد طرف الخيط القصير نقفل سنتر او مركز الدايرة خالص بالشكل ده. وفي المرحلة دي هبدأ اعمل تزايد في السطر اللي جاي في كل الغرز. احنا بدأنا ب6 غرز حشو، لما اعمل تزايد على كل الغرز هيكون معايا 12 غرزة حشو. انا حطيت دلوقتي العلامة بتاعتي او الماركر بتاعي. لو انا عندي الماركر اللي هو بيكون المشبك ده، انا طبعا بعد ما بشغل اول غرزة بحط المشبك او الدبوس بتاعي. لكن لو انا هستخدم الفتلة او لون مختلف، لو ما عندكيش المشابك دي، فبتحطي الفتلة بتاعتك قبل ما تشغلي الغرزة بتاعتك. دي اول غرزة هنشغل فوقيها مرتين، 1، وكده الماركر بتاعنا فيها. وفي نفس الفراغ تاني هشغل غرزة 2، وعلى كل الغرز هنشغل مرتين، ودي رقم 2 هشغل فوقيها 1، وفي نفس الفراغ تاني 2. رقم 3 نشغل فوقيها مرتين، 1 2. رقم 4 1 2. رقم 5 1 2. رقم 6 وهي اخر غرزة عندي في الراوند ده هشغل فوقيها مرتين، 1 في نفس الفراغ تاني 2. انا لسه محتاجة طبعا ازود حجم اللمبة بتاعتي زي ما احنا شايفين، لسه ما وصلتش للحجم اللي انا محتاجاه، لسه هعمل تزايد تاني. هشيل الماركر من الراوند اللي فات واحطه في الراوند الجديد اللي هشتغل. التزايد بتاعي في الراوند اللي جاي دوت هيكون كالتالي. انا بشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة رقم 2 هي اللي بشغل فيها مرتين. كده دي اول واحدة هشغل فوقيها مرة، ورقم 2 هشغل فوقيها مرتين، 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. وبكرر نفس العملية، اني بشغل غرزة بدون تزايد 1، ورقم 2 هي اللي بعمل فيها التزايد 1 2
1 بدون تزايد، ورقم 2 بشغل فيها تزايد 1 2. كان معايا في الراوند اللي فات 12 غرزة حشو، لما بعمل التزايد في الراوند دوت هيكون معايا 18 غرزة حشو. غرزة بدون تزايد، والتانية هشغل فيها تزايد 1 2. تاني بكرر، غرزة بدون تزايد، ورقم 2 بشغل فيها تزايد 1 2، وهكذا لحد ما اوصل لاخر سطر غرزة بدون تزايد، واللي جاية هشغل فيها تزايد وهي اخر غرزة موجودة عندي في الراوند. لما بنكون بنعمل تزايد في الدايرة لازم تكون اخر غرزة موجودة عندي فيها عدد زوجي من الغرز. لسه محتاجة طبعا ان انا ازود المساحة بتاعتي، اذا هعمل تزايد تاني. التزايد بتاعي في الراوند دوت هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل غرزتين بدون تزايد، ورقم 3 بشغل فيها التزايد. دي رقم 1 هشغلها بدون تزايد كده 1، ورقم 2 هشغلها بدون تزايد، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين 1 2، وبكرر 6 مرات كده 1 واللي بعدها 1، ورقم 3 هشغل فيها التزايد، يعني هشغل فيها مرتين كده 1 2. اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بدون تزايد، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين 1 في نفس الفراغ تاني 2 1 2 بدون تزايد، ورقم 3 هشغل فيها التزايد بتاعي، وفي النهاية هيكون معايا 24 غرزة حشو في نهاية الراوند. 1 2 بدون تزايد، ورقم 3 بشغل فيها التزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ. بكرر حتى نهاية الراوند. دي اخر واحدة رقم 3 عندي في الراوند. طيب دي المساحة اللي انا عايزة اقف عندها، مش عايزة ازود تاني. لو عايزين تزودوا حجم اللمبة هتزودوا طبعا في التزايد تاني، لكن انا خلاص مش محتاجة ازود، انا كده اكتفيت. ده الحجم اللي انا عملته ومش حابة ان انا اكبر اكتر من كده. في المرحلة دي هبدأ اشتغل على الغرز بتاعتي بدون تزايد. هشتغل لمسافة 5 سطور على 24 غرزة حشو بنفس العدد الثابت لمسافة 5 سطور، يعني بشغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بالشكل دوت لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله ب24 غرزة حشو. ولما بوصل طبعا لبداية الراوند بشيل الماركر او العلامة بتاعتي وبحطها في بداية السطر الجديد، وبشغل بالشكل دوت زي ما اتفقنا لمسافة 5 سطور. هكمل 5 سطور ب24 غرزة حشو بدون تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين بقى الشكل بتاعي. اللمبة بتاعتي بقى ده شكلها. في المرحلة اللي جاية زي ما احنا شايفين انا عندي هنا بعد ما خلصت طبعا ال5 سطور ببدأ اعمل تناقص عشان ادي المكان دوت الشكل دوت زي ما احنا شايفين، ويكون شكل اللمبة بتاعتي بالشكل ده. هنبدأ نعمل تناقص. انا اخر سطر عملت فيه تزايد كان في الغرزة رقم 3، يبقى لما نيجي نبدأ نعمل تناقص نبدأ بردك نعمل التناقص بتاعنا زي ما كان التزايد في اخر غرزة في رقم 3، هيبدأ عندي التناقص كمان في رقم 3، يعني باخد 3 و4 مع بعض، يعني بشغل 3 غرز بدون تناقص كده. اول واحدة بدون تناقص 1 2 بدون تناقص، و3 و4 بشغلهم مع بعض. التناقص بتاعي بيكون تناقص سحري. انا طبعا بيكون عندي حرف الفي زي ما احنا شايفين اهو، ما بدخلش فيه كامل، بسيب الضلع الخلفي اللي بعيد عن وشي وبدخل في الضلع الامامي اللي هو بيكون قدام وشي او قصاد وشي على طول لاول غرزة، وفي نفس الوقت بردك بدخل في الضلع الامامي لتاني غرزة زي ما احنا شايفين اهو، والضلع الخلفي من ورا مش هنشتغل فيه. اصبح معايا على الابرة 3 حلقات، الحلقة الاساسية والحلقتين اللي احنا دخلنا فيهم دلوقتي. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، اتبقى معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. تاني بكرر بشتغل غرزتين بدون تناقص كده 1 2 بدون تناقص، ورقم 3 ورقم 4 بشغلهم مع بعض، ما بدخلش في حرف الفي كامل وما بدخلش في الضلع الخلفي اللي هو الباك لوب، بدخل في الضلع الامامي اللي هو الفرونت لوب اللي هو بيكون قدام وشي على طول.
اول غرزة بدخل فيها، وتاني غرزة بدخل بردك في الضلع الامامي ليها، والف الخيط وبخرج من الحلقتين دول، وارجع الف الخيط واخرج من اخر حلقتين موجودين عندي، وبكرر المسألة 1 2 و3 و4 بشغلهم مع بعض. في النهاية برجع تاني يكون معايا 18 غرزة حشو. 1 2 و3 و4 بشغلهم مع بعض، وبكرر 6 مرات حتى اخر الراوند. كده 2 بدون تناقص، و3 و4 بنجمعهم مع بعض ونعمل فيهم تناقص بالشكل ده. 1 2 3 و4 مع بعض، ودول اخر غرزتين موجودين عندي بجمعهم في غرزة واحدة. الراوند اللي جاي هشغله بدون تناقص، يعني بشغل الراوند كله فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها لغاية نهاية الراوند. بيبقى معايا بردك بشتغل السطر ده بعدد ثابت اللي هو 18 غرزة حشو حتى نهاية الراوند، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها بدون اي تزايد. هكمل وهرجع كده اكون خلصت السطر اللي فات بدون تناقص، يعني ولا عملت تناقص ولا عملت تزايد، بنفس العدد 18 غرزة حشو. في الراوند دوت هعمل تناقص تاني. اخر تناقص معايا كان في الغرزة رقم 3 و4. طيب انا محتاجة اعمل تناقص تاني، يبقى هقل غرزة كمان، يعني التناقص بتاعي هيكون في رقم 2، باخد 2 و3 مع بعض. معنى كده ان انا بشغل اول غرزة بدون تناقص، بشغلها بشكل عادي خالص، غرزة حشو فوقيها، و2 و3 بنشغلهم مع بعض بنفس طريقة التناقص السحري بتاعتنا، وبكرر 6 مرات. احنا طبعا عملنا مرة، يبقى باقي لي 5 مرات. بشغل غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعديهم بشغل فيهم تناقص وبخليهم غرزة واحدة. هرجع تاني يكون معايا 12 غرزة حشو. 1 و2 و3 نشغلهم مع بعض، غرزة بدون تناقص، و2 و3 مع بعض، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر بتاعنا. غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي مع بعض اللي بعديهم مع بعض عفوا، ودول اخر غرزتين موجودين معايا في الراوند. والسطر اللي جاي هيكون بدون تناقص، يعني بشتغل 12 غرزة حشو فوق 12 غرزة حشو، وكمان سطر فوق، يعني انا بشتغل سطرين، مسافة سطرين بنفس العدد 12 غرزة حشو بدون تناقص ولا تزايد، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها بدون تناقص لمسافة سطرين بالشكل دوت، غرزة فوق كل غرزة زيها بدون اي تناقص او تزايد لمسافة سطرين ب 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت. انا خلصت الاتنين سطر اللي احنا اتفقنا عليهم بدون تناقص ولا تزايد ب 12 غرزة حشو. انا في اخر غرزة هبدأ اضيف اللون الاسود اللي هو بيكون الدواية او المكان اللي بيتربط فيه طبعا المكان الكهرباء دوت، وبعد كده بعمل العلاقة، طبعا السلك اللي بعلق منه اللمبة بتاعتي. ففي النهاية لازم نضيف اللون الاسود. لما بضيف لون جديد لازم اضيفه في نهاية اخر غرزة في اخر السطر احنا بنشتغله، يعني ما ينفعش اضيف اللون الجديد بتاعي في السطر الجديد. ممكن اضيفه بس مش هيكون شكله مظبوط جدا، لكن احنا طبعا بطريقة صحيحة لما بنيجي نضيف لون جديد بنضيفه في اخر غرزة في السطر الاخير اللي بنشتغله. بجيب اللون الاسود بالشكل دوت، هلف حلقة على ايدي بالطريقة دي. معايا دلوقتي انا اشتغلت نص الغرزة، نشتغلها تاني مع بعض عشان نركز. هدخل معايا الحلقة على الابرة، هدخل وهلف الخيط واخرج. المفروض انا لو بشتغل بنفس اللون هلف الخيط على الابرة واخرج من الحلقتين دول، لكن طالما هضيف لون جديد بجيب اللون الجديد بتاعي، بسيب مسافة منه وهلف حلقة. انا طبعا ممكن اسحب الحلقة دي على طول وادخل جوه وبعد كده اربط الخيط، بس انا بحب ان انا اعمل عقدة وبعد كده اسحب الخيط بتاعي من الحلقتين الموجودين على الابرة بالشكل ده. انا هشيل خلاص الماركر ده مش محتاجاه.
في المرحلة دي زي ما احنا شايفين انا طبعا ما برتفعش اي ارتفاع، لان انا كده ريدي شغالة مفيش مشكلة، مش محتاجة ارتفاع. هبدأ اشتغل سطرين بنفس العدد 12 غرزة حشو على 12 غرزة حشو زيهم في نفس الراوند زي ما احنا شايفين. دي كده رقم 1. انا بدخل في حرف الفي وبخلي معايا كمان طرف الخيط اللي مش بشتغل بيه وطرف الخيط اللي احنا طبعا لسه ضايفينه الاسود والاحمر، بخليهم معايا على الابرة فوق حرف الفي زي ما احنا شايفين، وبشغل لغاية طبعا ما ايه يختفوا معايا واداريهم خالص. انا خلاص مش محتاجة اللون الاحمر تاني. كده اشتغلنا 1 2. وطبعا في المرحلة دي انا حشيت الفايبر بتاعي عشان خاطر ما اتضايقش وانا بحشي في مكان ضيق. 3 4 5 6 7 8. خلاص لما اتأكد خلاص ان انا دلوقتي ثبت الخيط بتاعي كويس، ممكن اشتغل خلاص بقى بدون ما انا اهتم ان يكون معايا الخيط دوت فوق حرف الفي بالشكل دوت لغاية ما اوصل ل 12 غرزة حشو. كده 12. هشتغل كمان 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كمان سطر تالت بنفس العدد 12 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب دلوقتي انا محتاجة خلاص بقى اقفل المكان دوت، بس قبل ما اقفل المكان طبعا لازم نحشي بالفايبر الجزء الباقي معانا. ما بنحشيش كتير، بنحشي على قد طبعا الشيء المطلوب، مش عايزين الحاجة تكون ناشفة وشكلها مش لطيف. المرحلة اللي جاية خلاص المفروض ان انا بقفل الراوند اللي جاي، يعني بعمل تناقص في كل الغرز بتاعتي. فوق كل غرزتين بشغلهم غرزة واحدة بالشكل ده، باخد كده 1. احنا معانا 12، المفروض يكون معانا 6 والاتنين اللي بعديهم مع بعض يبقى 2 والاتنين اللي بعديهم مع بعض يبقوا 3 والاتنين اللي بعديهم 4. اللون الاسود طبعا بيبقى صعب شوية. وزي ما اتفقنا من بقايا الخيوط كده الاتنين اللي بعديهم يبقوا 5. ايا كانت بقى نوع الخيوط اللي بتشتغلي بيها، خيط قطن، خيط مكرمية، خيط صوف، اي خيط متواجد عندك الاتنين اللي جايين هم اخر 2 رقم 6. طيب في المرحلة دي انا كل اللي انا هعمله هروح للغرزة اللي في الوش دي زي ما احنا شايفينها اهي، وهسحبها، هلف الخيط على الابرة واسحب منها، واسحب كمان من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. انا بس ايه الخيط مربوط هنا، حابة ان هو ايه ادخله من جوه، حابة ان انا ادخله من جوه الشغل. هدخلها وهرجع كده تمام عشان يكون الشكل بتاعنا مظبوط. في المرحلة دي خلاص هبدأ اعمل العليقة بتاعتي. برتفع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6
6 7. انا كان ممكن على فكرة اشتغل بخيط مش ربطاه خالص، بس انا حابة ان انا اشتغل بشكل طبيعي جدا قدامكم، علشان لما يكون عندكم خيوط باقية ما تقولوش لا مش هعمل بيها حاجة مش هينفع، لا هينفع. وزي ما احنا شايفين ان حتى الخيوط اللي احنا بنكون رابطينها بنشتغل بيها وبنخفيها داخل الشغل بتاعنا، وبيكون الشغل شكله حلو وجميل جدا مفيهوش اي عيوب. هسيب، انا دلوقتي اشتغلت 7 8 سلسلة، هسيب اخر سلسلة رقم 8 واروح للي بعدها. هشغل غرزة منزلقة بالشكل دوت، بيبقى معايا حلقة على الابرة، وبدخل في الفراغ او السلسلة اللي بعدها الف الخيط واخرج منها، واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة، واتني ماشية بغرزة المنزلقة لغاية طبعا ما اوصل لاخر غرزة اللي هي رقم 7 في السلاسل. بعد ما عملت 7 سلاسل بروح للاتجاه التاني قصادها في المكان ده، بدخل من تحت حرف الفي والف الخيط واخرج كمان من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة بالشكل دوت. هسيب مسافة من الخيط وهبدأ اقص وهلف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة زي ما احنا شايفين اهو. الفرع بتاعي في المرحلة دي انا كل اللي انا هعمله ان انا هدخل بس اسحب الخيط بتاعي اللي هو الزيادة ده، هخفيه داخل الشغل بتاعي. بالشكل ده، وبيكون شغلنا نظيف وشكله حلو زي ما احنا شايفين. كده عملنا شكل اللمبة بتاعتنا، مش باقي معانا غير اننا نعمل الفرع. احنا خلاص مش محتاجين الماركر. الفرع بتاعنا بيكون الطول بتاعه 1.20 متر، ممكن تعملي متر، ممكن تعملي يعني 100 سنتي، ممكن تعملي 1.20 متر، ممكن تعملي 50 سنتي، ايا كان العدد او الطول اللي انت حباه للفرع بتاعك بتعمليه. انا بعمل الفرع بتاعي، انا عملت الفرع دوت اللي هو الاولاني في القناة التانية، عملته 100 سنتي، وعملت مسافة ما بين كل لمبة والتانية 10 سنتي. هنا هعمله 120 سنتي، وهعمل بردك بين كل لمبة والتانية 10 سنتي. بس الاختلاف ما بين الفرعين ان عندي الفرع دوت لو ناخد بالنا بداية اللمض عندي او اللمبة عندي، اللمبات عندي بادية من البداية خالص. انا مش حابة كده، انا حابة ان انا اسيب مسافة من الشغل من الفرع، وبعد كده احط اول لمبة موجودة عندي، وده اللي احنا هنطبقه مع بعض. فعشان كده زودت 20 سنتي، 10 سنتي في البداية و10 سنتي في النهاية، وال100 سنتي هيكونوا لل10 لمبات اللي احنا شغالين. انا بشغله ازاي الفرع بتاعي؟ باجي في بداية الشغل بتاعي بجيب الخيط اللون، طبعا اللون اللي انتوا حابينه. انا عملت الفرع بتاعي باللون الاسود من فوق، انتوا بقى اللون اللي انتوا حابين تعملوا بيه الفرع السلك مفيش مشكلة. هلف حلقة على الهواء ونعمل عقدة، وبعد كده هبدأ اشتغل مجموعة من السلاسل بطول 120 سنتي. يعني انا بفضل اشغل سلاسل ايا كان عددها بقى، انا ما بعدش لغاية ما اوصل ل 120 سنتي بالمتر بتاعي. هكمل 120 سنتي بالمتر بتاعي بعدد السلاسل اللي بنشتغلها، وبعد كده هرجع له. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت انا عملت خلاص سلسلة بطول 1.20 سنتي بالمتر بتاعي قستها. في المرحلة دي هبدأ اشتغل بغرزة النص عمود. هنرتفع ارتفاع غرزة النص عمود اللي هي بيكون سلسلتين، 1 2. هلف الخيط على الابرة، طبعا بفوت السلسلتين وبدخل في رقم 3 وبشغل، بفضل اشغل طبعا بغرزة النص عمود. هلف الخيط معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم تاني، نلف الخيط على الابرة معايا حلقة، الف الخيط على الابرة وادخل في السلسلة اللي بعدها، الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم، وهكذا. طبعا بفضل اشتغل لغاية ما اعد 10 سنتي من الفرع بتاعي بالشكل دوت. يعني انا مش هشبك اول لمبة معايا قبل ما اعدي 10 سنتي من الفرع اللي انا اشتغلته بغرزة النص عمود بالشكل ده. هكمل طبعا لغاية ما اوصل ل10 سنتي من الفرع، وبعد كده هرجع لكم بالشكل دوت. بعد ما بوصل ل10 سنتي بجيب طبعا الصفر بتاعي هنا وبقيس 10 سنتي زي ما احنا شايفين. ال10 في البداية اهي. في المرحلة دي انا بعد ما بشغل طبعا 10 سنتي، انا معايا حلقة على الابرة، بجيب طبعا اي لمبة احنا حابين نركبها
احنا طبعا اشتغلنا 8 سلسلة، سبت اول واحدة منهم واشتغلت على ال7. في طبعا الحلقة اللي فيها رقم 8 هنا دخلت وخليتها معايا على الابرة، بقى معايا حلقتين. هلف الخيط على الابرة، بقى معايا 3 حلقات على الابرة. هروح ادخل في الفراغ اللي انا هشتغل فيه والف الخيط واخرج، بقى معايا 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من ال4 حلقات بتوعي بالشكل دوت. وبالشكل دوت انا كده خلاص شبكت اللمبة بتاعتي. بشغل تاني كمان 10 سنتي، وبعد ما بوصل لل10 سنتي زي ما اتفقنا هرجع تاني اوريكم اهي. معايا حلقة على الابرة، بجيب اللمبة اللي هنشبكها، بدخل في الحلقة اللي فوق خالص دي زي ما احنا شايفين، وبعد كده بلف الخيط على الابرة وبدخل في السلسلة اللي انا طبعا هشتغل فيها غرزة النص عمود بتاعتي، والف الخيط واخرج منها. بيكون معايا 3 حلقات بتوع النص عمود، والحلقة اللي احنا دخلنا فيها طبعا السلسلة اللي هي بتاعة اللمبة بتاعتي. هلف الخيط على الابرة وهخرج من ال4 حلقات الموجودين عندي على الابرة بالشكل ده. انا شبكتها، بعد كده هبدأ اشتغل بشكل طبيعي على كل الغرز بتاعتي بردك بغرزة النص عمود لغاية ما اعدي 10 سنتي بنفس الطريقة، وابدأ بعد ال10 سنتي هشبك اللمبة بتاعتي التانية. ترتيب الالوان اختيار الالوان يرجع لكم في الاول وفي الاخر بالشكل ده. بفضل شغالة بغرزة النص عمود. حابين تعملوها بغرزة العمود بلفة مفيش مشكلة، غرزة الحشو مفيش مشكلة، هي الطريقة سهلة وبسيطة وما فيهاش اي مشاكل. انا طبعا هكمل بقية الفرع بتاعي، وفي نهاية الفرع هرجع لكم ونشوف شكله ايه مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا خلاص شبكت كل اللمبات او اللمبات بتاعتي زي ما احنا شايفين، والفرع بتاعنا شكله قد ايه جميل. في نهاية الشغل بتاعي خلاص بسيب مسافة من الخيط وبقص وبلف الخيط على الابرة، بخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة. بعد كده الطرفين الخيط دول انا بدخلهم داخل يعني من الاتجاه دوت اللي فوق ده بدخله خلاص بقى معايا تحت السلاسل بالشكل دوت، مرة يمين ومرة شمال لغاية طبعا ما بخفيه خالص. وفي النهاية بالولاعة بتاعتي، بس انا مش عارفة الولاعة بتاعتي راحت فين هنا مش هطول عليكم. في النهاية بولعه بالولاعة وبلزقه في جزء من طرف الفرع، ومن تحت بردك بدخله في السلاسل اللي تحته، وفي بنفس الطريقة بالولاعة بردك بولع الطرف بتاعه بحيث ان هو ما يفكش مني تاني. دي كده الشكل الفرع بتاعنا اهو، بيكون بالشكل دوت زي ما احنا شايفين اهو. بكل الوانه طبعا بنختار الوان اكتر من كده، انا يمكن بس بختصر شوية علشان خاطر بس ايه ما طولش عليكم. ده الفرع اللي عملناه مع بعض النهاردة، وده الفرع اللي عملناه في القناة الجديدة بتاعتنا، اللمبة اللي هي بشكل البلحة. اتمنى برضك ان انتوا تشرفوا قناتي الجديدة كروشيه مع رندا وتقولوا لي رأيكم فيها ايه طبعا، واتمنى برضك ان انتوا تشتركوا فيها وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. اتمنى النهارده الفيديو كمان ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. كل سنة وانتوا طيبين ورمضان كريم عليكم.